سجن غريب عبارة عن عدد من الأدوار بتجسد طبقات المجتمع. الأكل فيه بينزل من فوق وبيكون خلال دقيقتين بس، واللي بيتبقى منك بينزل الأدوار اللي تحتك. بيصحى جوري من النوم ويلاقي نفسه في زنزانة رقم 48، وبنعرف بعد كده إن الرقم ده بيدل على الدور اللي هم فيه. والزنزانة دي ما كانش فيها أي حاجة غير سرير وحمام، وفي نصها في حفرة عميقة جدا. وبنلاقي إن جوري مش لوحده في الزنزانة، وكان معاه واحد اسمه تريماجاسي. وبنعرف إن كل دور فيه زنزانة وبيكون فيها 2 مساجين. كل يوم في ترابيزة كبيرة بتنزل وعليها كمية كبيرة جدا من كل أنواع الأكل، وبتقف في كل دور دقيقتين بس، يا دوب تلحق تاكل وتشرب قبل ما الأكل يتحرك وينزل الزنزانة اللي تحت. فكان لازم تاكل بسرعة أكبر كمية تقدر عليها. وطبعا كل ما كنت في دور تحت كانت فرصتك إنك تاكل أقل. وعلشان يعدلوا ما بين المساجين كان كل شهر بيعيدوا ترتيبهم من تاني ويبدلوا الأدوار بينهم. لما جوري شاف ترابيزة الأكل لأول مرة ما أكلش منها لأنه ما كانش جعان، وساب الأكل لزمايله اللي في الأدوار اللي تحت. بس تريماجاسي كان بياكل بفجع شديد جدا، وكمان بعد ما خلص تف على الأكل وقال لجوري إن هو عمل كده لأن الأدوار اللي فوقيهم بيعملوا كده هما كمان. فجوري قرر إنه ياخد تفاحة من الترابيزة ويحتفظ بيها علشان ياكلها بعدين لما يجوع. بس بمجرد ما الترابيزة نزلت من الدور بتاعهم الزنزانة بدأت تسخن جامد، وبنكتشف ساعتها إن ممنوع على المساجين إن يحتفظوا بالأكل، ومسموح لك تاكل بس والترابيزة في الدور بتاعك. فبيضطر جوري إن يرمي التفاحة وإلا هيموتوا من ارتفاع درجة الحرارة. وبعدها جوري بيفتكر المقابلة اللي عملها قبل ما يدخل السجن ده، وكمان بيفتكر إنه وقع على ورقة بتلزمه إنه ما يخرجش من السجن قبل المدة اللي اتفقوا عليها. وبنعرف إن جوري وافق إنه يدخل السجن ده لمدة 6 شهور، وفي المقابل هياخد شهادة دبلومة معتمدة. وكل شخص من المساجين كان مسموح ليه إن ياخد معاه حاجة واحدة بس للسجن، فهو اختار إن ياخد رواية. وتاني يوم جوري ما كلش حاجة من الترابيزة برضه، أما تريماجاسي أكل بفجعة زي المرة اللي فاتت. فجوري بيسأله عن قصته وإزاي دخل هنا. ساعتها تريما قال له إنه في يوم كان بيتفرج على التلفزيون وشاف إعلان سكينة عجبته جدا فاشتراها، وتاني يوم نفس الإعلان عرض سكينة أحلى من اللي قبلها، فده خلاه اتعصب جدا وخد التلفزيون رماه من الشباك. بس لسوء حظه التلفزيون وقع فوق دماغ واحد معدي من تحت البيت وقتله. فبعد الحادثة دي تم القبض عليه وخيروه بين مستشفى الأمراض العقلية والسجن اللي هو موجود فيه حاليا. وطبعا هو اختار السجن، وبيقول لجوري إن أكبر رقم نزل فيه هو زنزانة 132، وإن في أدوار أكتر من الرقم ده بكتير لأنه كان شايف الأدوار اللي تحته. وكمان قال له إن مفيش أكل بيوصل للأدوار اللي تحت دي، وده كان أسوأ شهر عدى عليه في المكان ده. أول ما جوري سمع الكلام ده اترعب جدا من إنه ينزل الأدوار اللي تحت، وبدأ يزعق في المساجين اللي تحت علشان يعملوا حساب لأكل للناس اللي تحتهم، بس مفيش حد رد عليه. فتريماجاسي قال له محدش هيعبرك، وكمان وقف على حرف الحفرة وبدأ يعمل حمام على الترابيزة. وسأل جوري عن الحاجة اللي اختارها علشان يجيبها معاه، فبيقول له إنها الرواية. أما تريماجاسي فبيكون اختار السكينة اللي شاف إعلانها في التلفزيون قبل ما يرميه. تاني يوم جوري بدأ ياكل من على الترابيزة، وفجأة واحد وقع في الحفرة من الأدوار اللي فوقيه. فجوري كان مستغرب جدا من انتحار الراجل ده لأنه بياكل كويس بحكم إنه في دور أعلى منهم. بس تريما قال له إن الموضوع ده طبيعي وبيحصل كتير جدا، بس مفيش حد من إدارة المكان بيهتم بالموضوع ده. وبعدها تريما بيحكي لجوري عن حكاياته في كل الأدوار اللي كان فيها قبل كده، وبيعرفوا إنهم هيغيروا الزنزانة اللي هم فيها في نهاية الشهر، وفهموا إن زمايل الزنزانة الواحدة بيفضلوا مع بعض دايما وما بيتغيروش. وساعتها جوري فهم إن تريما أكل زميله السابق لما كانوا في الأدوار اللي تحت، وده اللي خلاه قدر يفضل عايش ويتجمعوا مع بعض في زنزانة واحدة. بس لما ترابيزة الأكل جت تاني بنتفاجئ إن في واحدة اسمها ميهارو كانت قاعدة عليها. فجوري كان قلقان عليها لأنها مصابة، بس تريما قال له يفكوا منها ويركز في الأكل. وبيقول له إن ميهارو متعودة تنزل الأدوار كلها مرة كل شهر علشان تدور على ابنها، وكمان قال له إنها بتقتل أي حد يجي معاها في نفس الزنزانة على أمل إن ابنها يجي معاها المرة اللي بعدها. وبيكمل كلامه ويقول له إن الراجل اللي وقع في الحفرة غالبا هتكون هي اللي رمته، وبيطمنه إنه ما قتلش زميله السابق زي ما هي عملت لأن زميله كان ميت أصلا وهو أكل جثته. ولما ميهارو نزلت للدور اللي تحتهم المساجين اللي كانوا فيه شدوها وكانوا عايزين يغتصبوها، فجوري فضل يزعق فيهم علشان يسيبوها. بس الحقيقة إن ميهارو ما كانتش محتاجة مساعدته لأنها قتلت المساجين الاتنين ورجعت تاني للترابيزة. ولما الشهر انتهى المساجين ناموا عن طريق غاز منوم والأدوار بتاعتهم فعلا اتبدلت. فلما جوري بيصحى من النوم بيلاقي نفسه مربوط في سريره، وبيكتشف إنه بقى موجود في الدور 171. فتريماجاسي قرب منه وقال له إن هو اللي ربطه في السرير لأنه أصغر منه في السن وأقوى منه، فكان لازم يأمن نفسه. وبدأ يسمع صرخات الناس من الأدوار اللي فوقيه، وده دليل على إن المساجين ما كانوش راضيين عن أدوارهم الجديدة وأكيد دوره هيبقى أسوأ. فتريماجاسي بيقول له إن الإنسان يقدر يعيش من غير أكل لمدة 8 أيام، وإنه علشان العشرة اللي بينهم هيستنى عليه لليوم الثامن على أمل إن أي يوم ممكن يوصل لهم أي أكل حتى لو فتافيت. وفعلا
وفعلا لما ترابيزة الأكل نزلت عندهم ما كانش باقي فيها أي حاجة غير أطباق فاضية. ولما بيوصلوا لليوم التامن ريما بيقول لجوري إن الوقت جه علشان ياكل، وفعلا قرب منه وهو في إيده السكينة وبدأ يقطع هدوم جوري، وكان هيقطع حتة من فخده وما كانش مهتم أبدا بصرخاته ولا توسلاته. بس قبل ما تريماجاسي يبدأ الأكل الترابيزة نزلت للدور بتاعهم وعليها ميهارو، وافتكرت إزاي جوري كان قلقان عليها فهجمت على تريما وضربته بالسكينة، وراحت بعدها لجوري وأنقذته. فبياخد السكينة منها وهجم على تريماجاسي بهستيريا ووحشية وبيقتله وأغمى عليه بعدها، وبيفوق ويلاقي نفسه على سريره اللي بتكون حطيته عليه ميهارو، وكمان ربطت رجله بحتة من الملاية علشان توقف له النزيف. وبيشوفها واقفة بتاكل جثة تريماجاسي فقربت منه واديته حتة لحمة وقالت له دوق معايا الحب دوق، فمرضاش يكسف ايديها واضطر ان هو ياكل لانه مقدموش اي خيار تاني. وبعدها ميهارو جابت له شوية مية علشان يبلع ونزلت على الترابيزة بدون ما تنطق ولا كلمة. الايام بتعدي على جوري وبتبدأ جثة تريما تتعفن، وساعتها جوري بيبدأ بالمقبلات ويبدأ ياكل الدود. وبتعدي عليه نوبات هلوسة بيشوف فيها تريماجاسي بيلومه على اكل جثته وبيقول له ان ما كانش ناوي يموته وكان هياكل منه قطع تخليه يفضل عايش اطول فترة ممكنة. المهم الشهر المعفن ده بينتهي على خير والغاز المنوم بينتشر من تاني وجوري بينام، ولما بيصحى من النوم بيلاقي ان في كلب بيلحسه. فجوري هنا بيتصدم لما يلاقي زميلته الجديدة في الزنزانة هي ايموري، وبنعرف ان دي هي الست اللي قابلته لما كان عايز يتطوع ويدخل السجن. وايموري اختارت انها تاخد الكلب بتاعها معاها، وبيطمن ان الزنزانة الجديدة رقمها 33. فبيفتكر المقابلة اللي عملها مع ايمو وازاي كانت مستغربة من اجاباته على اسئلتها لانه كان ساذج جدا ومش عارف هو داخل على ايه. فايمو بتقول لجوري انها اتطوعت زي ما هو عمل وانها ما كانتش تعرف ان في ناس بيموتوا في السجن ده، وقالت له كمان ان السجن بيتكون من 200 دور بس. فجوري بدأ يتكلم معاها وقال لها ان الاكل ما بيكفيش كل الناس اللي موجودة في السجن، بس هي بترد عليه وتقول ان الاكل هيكفي لو كل واحد اخد اللي يكفيه بس وعمل حساب زميله اللي تحت. فجوري بيحكي لها عن طفل ميهارو بس هي مصدقتهوش وقالت له ان سياسة الشركة ما بتقبلش الاطفال اللي اقل من 16 سنة. ولما ترابيزة الاكل جت راحت ايمو واكلت اللي يكفيها بس، وادت شوية اكل للكلب بتاعها وجهزت طبقين مناسبين للدور اللي تحتها. ولما الترابيزة نزلت للدور اللي تحت ايمو اتكلمت مع المساجين اللي فيه وقالت لهم ياكلوا اللي في الاطباق بس ويعملوا طبقين تانيين للي تحتهم زي ما هي عملت وهكذا. بس طبعا محدش اداها اهتمام. ساعتها جوري بيقول لها ان الادارة مش عايزة الناس تتعاون مع بعض، فهي قالت له انت بتكره الناس اللي بتحكم من غير ما تشوف، وبتقول انها اشتغلت مع الاداره دي فتره طويله وتعاملهم كويس جدا. بس ساعتها هو بيقول لها انت بتقولي كده لان الاداره اديتك امتياز انك تفضلي في الادوار العاليه. وتاني يوم ايموري عملت نفس الكلام، اكلت اللي يكفيها بس وجهزت طبقين للمساجين اللي تحتها وفضلت تتحايل عليهم ان ياكلوا الطبقين بتوعهم بس ويعملوا زيها، بس برضه محدش كان بيسمع كلامها لحد ما جوري زهق من زعيق ايمو كل يوم فقام من مكانه وهدد المساجين اللي تحت ان لو ما سمعوش كلامها هيعمل حمام على الاكل كله. وفعلا التهديد نجح والمساجين اكلوا اللي يكفيهم بس. وفي يوم ترابيزه الاكل نزلت وميهارو وقعت فوقها وهي مغمى عليها، فجوري وايمو بيشيلوها من على الترابيزه بسرعه بس بيغفلوا عن الكلب اللي فضل ياكل من على الترابيزه. وبمجرد ما نزلت للدور اللي تحت الزنزانه بدات تبقى ابرد، وساعتها جوري بيكتشف ان الكلب سرق اكل من على الترابيزه وفضل يجري وراه في الزنزانه كلها علشان يحدف الاكل بسرعه. وبالليل جوري ساب السرير بتاعه لميهارو ونام على الارض، بس بيصحى على صوت خناق لان ميهارو اكلت الكلب بتاع ايموري. وتاني يوم ميهارو بتسيبهم وتنزل مع الاكل كالعاده. فجوري بيحكي لايمو قصه ميهارو وابنها، بس هي فاجئته وقالت له ان ميهارو جات لوحدها من 10 شهور، وحكيت له ان ميهارو كانت ممثله مقطوعه من شجره وانها جت هنا متطوعه زيه. وبتقول له انها ندمانه انها بعتت ناس للسجن ده لانها ما كانتش عارفه حقيقه المكان هنا. وكمان قالت له انها كانت بتحارب السرطان لمده 3 سنين بس للاسف السرطان اتمكن منها فتطوعت انها تيجي هنا وتشوف ايه اللي بيحصل. وفضلت طول الشهر توجه الناس ان يراعوا بعض في الاكل وكل واحد ياخد اللي يكفيه بس، لكن للاسف ما نجحتش في المهمه دي. في اخر يوم في الشهر جوري بيقول لها ان تيجي تاكل من الترابيزه لانهم ممكن ما يلاقوش اكل من بكره علشان الادوار هتتبدل. بس ايمو كانت مكتئبه جدا لدرجه انها ما كانتش عايزه تاكل. وبعدها جوري بيصحى من النوم ويلاقي نفسه في زنزانه رقم 202، وده معناه ان في ادوار اكتر من العدد اللي كانت ايموري تعرفه. بس للاسف بيكتشف ان ايموري شنقت نفسها بملايه السرير. وفي اللحظه دي جوري بدا يهلوس تاني وشاف تريماجاسي، وكان تريما بيساله اذا هو هياكل جثه ايموري زي ما اكل جثته. بس بعد شويه ما بقاش تريماجاسي لوحده، كمان انضمت ليه ايموري وفضلوا يزنوا عليه علشان ياكل من لحمها. فجوري بيحاول بكل جهده ان يشغل تفكيره عن الهلوسه دي، وكان بيشغل نفسه باي حاجه تانية. ولما كان بيجوع كان بيقطع من الروايه اللي في ايده وياكل ورقها علشان يخدع معدته. وكمان اخد حته من طبق ازاز مكسور علشان يعد الايام على الحيطه. بس للاسف مع مرور الوقت الجوع بدا يشتد عليه واضطر ان هو ياكل منها. فتريما بدا ان يظهر له تاني وكان بيقول له على احلى حته تتاكل
بتتاكل من جسم البشر، وبيقول له اقطع من جنب القرقوشه وهتاكل وتدعيلي. بس بعدها الادوار اتغيرت تاني، فجوري صحى من النوم بس كان مبسوط لان لقى نفسه في الدور رقم 6، وكمان بيكتشف ان زميلته الجديده في الدور تبقى ميهارو، بس بيلاقيها هجمت عليه بسكينه بتحاول تقتله. بس بعدها بنلاقي ان ده كان حلم، وبيفوق ويلاقي ان زميله الجديد اسمه بهارات، وبنعرف ان بهارات اختار انه ياخد معاه حبل للسجن، وكان مبسوط جدا انه في الدور رقم 6 لانه كان عايز يخرج من السجن عن طريق التسلق للادوار اللي فوق. فبيطلب من الناس اللي في الدور الخامس ان يرمي لهم الحبل ويساعدوه في الطلوع لفوق. في الاول ما كانوش راضيين يساعدوه، بس في النهايه وافقوا، وواحد فيهم مسك الحبل وبهارات بدأ يتسلق. بس للاسف المسجونه التانيه اول ما بهارات قرب يوصل عملت حمام عليه، فبهارات اتصدم من رد الفعل وكان هيقع في الحفره. بس لحسن حظه جوري مسكه في اللحظه الاخيره، بس للاسف الحبل بتاعه وقع، وبيسمع الاتنين اللي فوق بيضحكوا وبيتريقوا عليه. بعدها بتنزل ترابيزه الاكل وهي مليانه على اخرها، والاتنين بيبتدوا ياكلوا منها. بس مع مرور الوقت جوري بدأ يهلوس تاني وبيشوف تريماجاسي وإيموري، وتريما بيمدح فيه ويقول له إن ماشي على الطريق المظبوط لأن كده قدامه شهر واحد بس ويخرج من السجن. بس إيموري قالت له إن لازم يستغل الشهر ده ويحاول يصلح تصرفات الناس في السجن. فجوري جات له فكرة إن يجبر بيها الناس إن يراعوا بعض، وطلب من بهارات إن يساعده، وقال له إن ينطوا على الترابيزة وياخدوا في إيدهم أي حاجة يستعملوها كسلاح، ويجبروا الناس إن هم ياكلوا اللي يكفيهم وبس. وبيقول إن لما كان في الدور 202 حسب الوقت اللي الترابيزة بتاخده علشان تتحرك من دور لدور قبل ما تطلع تاني، وبناء عليه حسب ان الادوار 250. فبهارات عجبته الفكره وكسروا هما الاتنين حديد السرير وعملوه اسلحه، وطلعوا على الترابيزه ونزلوا معاها للدور السابع. فجوري قال لبهارات ان الناس اللي في الدور ده اكلوا امبارح كويس واكيد هياكلوا بكره، فمش هياكلوا النهارده. فقرروا يمنعوا اي حد ان هو يقرب للاكل لحد الدور ال50، وقال انهم هيبتدوا يوزعوا الاكل من بعد كده لان دول الناس اللي بيوصل لهم الاكل قليل جدا او ما بيوصلش خالص. بس بهارات اتردد في الاول لان في الناس دي ناس ساعدته ان هو يطلع بالحبل الشهور اللي فاتت. بس لما واحد من الناس دي بدأ يتصرف بعنف، بهارات فهم وجهة نظر جوري وعمل اللي قاله عليه، وفعلا الاتنين بدأوا ينزلوا الادوار اللي تحت ويمنعوا اي حد يقرب للاكل سواء بالتهديد او بالضرب، لحد ما وصلوا لدور فيه راجل عجوز اسمه برين بانج. وبرين بانج ده كان راجل حكيم يعرف بهارات كويس، فعجبته فكرته، بس حذرهم وقال لهم ان الاداره مش هتهتم باللي هم بيعملوه، وكمان مش هتهتم لو هم نجحوا في تقويم سلوك المساجين، بس ممكن اللي شغالين في السجن يهتموا بالكلام ده. فقال لهم انهم محتاجين لرمز يعرفوا بيه اللي شغالين في السجن انهم نجحوا في تقويم سلوك المساجين. وساعتها بهارات وجوري بيختاروا انهم يشيلوا طبق غالي وفخم جدا، وهو ده اللي هيبقى الرمز، لان الطبق ده هو اول طبق المساجين بياكلوه، ولو وصل لهم سليم هيفهموا ان في حد بيحاول يصلح من طمع المساجين. وبيكملوا المهمة بتاعتهم وفضلوا ينزلوا مع الترابيزة ويمنعوا اي حد انه يقرب منها، واهم حاجة بالنسبة لهم كانت المحافظة على الطبق اللي اختاروه، لحد ما الاتنين وصلوا للدور 50. فبدأوا انهم يوزعوا اطباق محددة على المساجين، والمساجين كانوا مبسوطين جدا. وفي الدور 97 لقوا راجل عجوز مريض ومعاه طفل من ذوي الاحتياجات، فجوري راح للراجل العجوز وبدأ يأكله، بس الطفل قال لهم ما يتعبوش نفسهم لان كده كده هيقتل الراجل العجوز بعد ما يمشوا وياكل الاكل اللي في بطنه. وفي الدور اللي بعده جوري بيلاقي جثة لشخص واحد، وتوقع ساعتها ان ميهارو صحت في الدور ده، بس بيتفاجئ ان الترابيزة ما وقفتش في الدور ده، وبيعرف ان الترابيزة ما بتقفش في الادوار الفاضية. وبكده طبعا لما وصلوا للدور 250 الترابيزة ما وقفتش لان حساباته كانت غلط، وبتكمل نزول، وده معناه ان في ادوار اكتر من كده. وفي الدور ال 251 بيشوفوا اتنين من المساجين بيهاجموا ميهارو، واحد كان معاه سيف والتاني كان ضخم، فبالتالي ميهارو ما كانش معاها اي فرصة قدامهم، فبيهجموا عليهم بهارات وجوري علشان ينقذوها. فبهارات قدر يقتل الراجل اللي معاه السيف وراح علشان يساعد جوري وبيقتل الراجل الضخم، لكن للاسف بتكون ميهارو ماتت. فجوري كان زعلان جدا عليها وكان عاوز يفضل معاها، بس بهارات سحبوا بسرعة على الترابيزة ونزلوا هما الاتنين. وللأسف كان في أدوار كتيرة فاضية وما فيهاش إلا جثث بس. وأخيرا الترابيزة وقفت عند الدور 333، وده معناه إن ده الدور الأخير. في الأول كانوا فاكرين إن الدور ده فاضي، بس فجأة في طفلة بتخرج من تحت السرير. الطفلة دي تبقى بنت ميهارو الطفلة المفقودة. فبهارات وجوري بينزلوا من على الترابيزة وراحوا ناحية الطفلة، وبمجرد ما نزلوا من عليها الترابيزة نزلت في حفرة في الأرض. فجوري بيطلب من بهارات إن يرمي الطبق على الترابيزة في الحفرة علشان يوصل للي شغالين في السجن، بس بهارات رفض. والغريب في الأمر إن درجة حرارة الزنزانة ما اتغيرتش بالرغم من إنهم خدوا أكل من على الترابيزة. وبعدها بهارات ادى الطبق اللي معاه للطفلة، وجوري بيغمى عليه وبيجيله هلوسات تاني، بس المرة دي ما بقاش يشوف إيموري وتريماجاسي بس، ده كمان بقى يشوف معاهم بهارات اللي بيقوله إن الطفلة هي الحل. ولما بيفوق من هلوسته بيكتشف إن صاحبه بهارات مات بسبب الجروح اللي اتعرض لها طول طريق النزول. وبيكون عدى يوم وبتنزل الترابيزة تاني، فجوري بياخد الطفلة ويقعدوا عليها وبتنزل بيهم جوه الحفرة، والمكان بيكون ضلمة جدا. بس فجأة ظهر له تريماجاسي وبيقول له ينزل من على الترابيزة
الترابيزة لأنه نجح في الاختبار، ويسيب البنت تطلع لوحدها لأنها الرسالة ومش محتاجة حد يحملها، وتطلع الترابيزة من تاني وعليها الطفلة علشان تختبر رحمة الناس ويشوف مين هينجح في الاختبار. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيلم. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. سلام عليكم.